إنا كل شيء خلقناه بقدر. يا سلام، سلم. بارك الله فيك. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. يا الله يا الله. أيوة. يا سلام، سلم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. أيوة. الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. نعم. الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق. الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. يا رحمن. الله. يا رحمن يا رحمن. يا سلام، سلم. الله. بسم الله